مش Normal normal. السلام عليكم، مساء النور احبابنا متتبعينا الكرام من صفحة ديامونتينا دريس وهران، بولفار معطان، البلاسيطه تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. مرحبا بكم، طلعوا لنا ال live من فضلكم. اللي راهم يشوفوا في هذا ال live يطلعوا لنا ب les commentaires. طلعوا لنا ال live. وجدنا الحل الدائم للشيء. يا البنات، ليمو عندي باش نوري لكم arrivage شابه بزاف. هاد المرة دخلتنا سلعه قوه. يا البنات، خليونا les commentaires شابين باش نورو لكم les modèles اللي دخلونا هاد la semaine. Arrivage في الواعر، موديلات ولا اروع، même les prix الحمد لله راهم في متناول الجميع. ونشوفوا اول موديل مع شهره. مرحبا بك شهره اختي. يسلمك، الله يخليكم. تعيشي حبيبتي. هذا اول موديل، اليك الخط. شيراز، مرحبا بكم. اليوم جاب لكم nouvel arrivage، genre l'arrivage تاعكم كل سيمانه. Voilà. كاع الموديل، شغل الموديلات كاع اللي نشوفوهم هاد السيمانة ما نعاودوش نشوفوهم السيمانة الجاية. كل يوم عندهم جديد وبقوة. موديل في الشباب هذا البنات، موديل يجي double cloche، perlage في الحر. دناي شوية شهره باش يشوفوا ال détail تاع les manches. دناي عندي، voilà، شوفوا ال détail تاع les manches البنات. قطيفة premier choix. Les couleurs فيه شحال من couleur، les tailles من ال M حتى ل 2 XL، و 2 XL ديالو تجي لباسه. نشوفوا les couleurs مع بعض. Les couleurs grenat. Voilà. في plusieurs couleurs شيرات. عندنا le noir، même الا سماكو تانيك genre le noir تيتبدلو فيه الحجرات تاوعه. كل couleur وكل عندها حاجة spéciale تاعها. شوفو هادي. فوشيا بزاف شباب. شوفي même الحجرة تاعها طبيعية. Bien sûr، يجي تناسق بين ال perlage ولا Voilà. Couleur تاع الموديل. Vert bouteille. عندنا ال bleu، ال bleu nuit. موديلات ولا اروع. راح نذكركم بعناوين المحلات. هما deuxième. محلنا في ولاية وهران، بولفار معطى، عند البلاسيطة تاع الدرب، en face l'école عبان رمضان. محلنا في ولاية الجلفة، الجلفة الجديدة، en face المسجد الرحمن. محل ولاية تلمسان، باب الجياد، تحت la maison Condor. ومحل الجزائر العاصمة، بازار طيبة، الطابق الأرضي، باش جراح، en face la poste La Montagne، عند l'arrêt métro تيمس. البنات، عندنا هذا الموديل اللي كانت لبسته شهره البنات دار 780 الف. عفوا، نسيت لكم ال prix برك. طلعوا لنا ال live البنات، بارطاجيو لنا ال live maximum فضلا. خليونا les commentaires. اللي عجبها اي موديل ما عليها غير تراسلنا في الواتساب ولا في الفايبر ولا في ماسنجر الصفحة. البيع بالجملة وبالتجزئه كذلك، و la livraison راهي disponible 58 ولاية. تخلصوا كي تلحقكم البنات مع شركة ياليدين. عندكم droit كيما دائما نقول لكم انكم تفتحوا ال colis ديالكم، تشوفوا ال produit، تفيريفيوه bien. Même اللي لحقتها ودات la commande ديالها وما جاتهاش ولا نقدروا نديروا لها l'échange. يعني انا نسيو maximum باش نكونوا في احسن صوره ونرضيو الزبائن. البنات، مايش نشوف les commentaires تاعكم. اللي راهي تشوف ال live تخلينا commentaire شباب. عودة مع شهرة ومع موديل آخر، موديل في الشباب. هاد المرة جيناكم بقفطان. شيرات، هاد القفطان chargé متغير كاع الموديل اللي لبسناه الاول. شوفوا، trop classe، trop classe، trop classe. Beaucoup plus. هذا جاي بالطرس. Voilà شيرات، شيرات فتحة في الوسط. La plupart كاع نبغوها هادي، يا منا يا من هنا. Voilà. شوفوا les détails تاعها. Même هذا فيه les tailles وفيه les couleurs. Bien sûr. Les couleurs. هذا فيه les tailles من ال M حتى ل 2 XL. يجي chargé بالشعره الحرة. Même les pièces حرين. Bien sûr. شي. les pierres، ماشي تقولوا زعما هكا جاي chargé تلقوا pierre طايره ولا. الله يبارك، الله يبارك، اتقان في العمل. شوفوا هذا ال beige. beige تاعو classe هذا. classe. وردة الامل، يبارك فيك حبيبتي. ايوب اسعادي، هذا الموديل اللي راهي لابساتو شهره دار 780 الف هذا الموديل. 780. voilà. voilà، شوفوا. الناس اللي راهي مهتمة بالجملة تراسلنا في الواتساب، يعني الواتساب راح نجاوبوكم على اسعار الجمله. ولا اي وحده يعجبها تانك موديل ولا تواصلوا معاهم في الفايبر ولا في الواتساب. شوفوا مع troisième modèle. bien sûr البنات، هذا الموديل راهو disponible في les quatre boutiques تاعنا، البيع بالجملة وبالتجزئه. دائما بين موديل وموديل راح نذكركم بعناوين المحلات. عندنا محل ولاية وهران، بولفار معطى، عند البلاصيطه تاع الدرب، en face l'école عبانه رمضان. ديامونتينا دريس، Alger، بازار طيبه، الطابق الارضي باش جراح، en face la poste la Montagne، عند l'arrêt métro تينيس. فرع ولاية الجلفه، الجلفة الجديده، en face المسجد الرحمن. وولاية تلمسان، باب الجياد، تحت la maison Condor. محلاتنا البنات توفر لكم خدمة التوصيل 58 ولاية، سواء البيع بالجملة ولا بالتجزئة، وتخلصوا كي تلحقكم. اللي عجبها اي موديل ما عليها غير تراسلنا في الماسنجر ولا في الفايبر ولا الواتساب، وراح نجاوبوها باذن الله. البنات، les commentaires، حبيت نشوف les commentaires تاعكم les filles، parce que ما نشوف التعليقات. اللي راهي تشوف ال live تقولنا كيفاش راهي الصوره، كيفاش راهو الصوت. اعطونا تعليقاتكم، رايكم في les modèles، ونشوفوا موديل اخر مع شهره. شباب بزاف. هذا بزاف. بزاف شباب. شات هذا تعرفوا كي يلصق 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 على la taille تاعكم، بزاف شباب. شوفوا، ما جاي chargé ما جاي simple، يعمر العين. الرشمه تاعو جاية شابه. غير حنا من voilà. تعمر العين. même هذا وحده حجوبيه تقدر تلبسو، parce que les manches تاعو جايين voilà. trois يجي مستور voilà. هكا مع خمار شباب، يجيك بزاف شباب. même القطيفه تاعهم ما جايش. هذا قطيفة marbrée. ما جايش ثقيله. voilà. صح، هاد الوقت. هاد الموديل اللي فيه قطيفة marbrée، طرز شعره، دني شوية باش يشوفوا الرشمه تاعو. voilà، شوفوا الطرز البنات، يجي طرز شعره و perlage في الحر. في الحر. les شوفوا هادو les pierres تاعها جايين chargés، شابين. voilà، les tailles ديالو من ال M حتى ل 2 XL، و 2 XL تاعو دائما تجي وافيه، يعني تجي لباسه. même هذا راه فيه les couleurs شيرات. les tailles من ال M 2 XL. من ال M 2 XL. قلت les tailles، ال prix برك. ها première couleur تاعه، شوفوا les détails. ال prix تاعو البنات راهو بزاف moins cher، ال prix تاعو 520 الف. les prix raisonnables. deuxième couleur، هادي la couleur واو. حبيبتي، رانا نقولوا في les prix، تبعينا برك. même الى فاتكم ال live ولا حاجة راح يكون مريجيستي، voilà، live راح يبقى في la page، يعني اللي فاتها prix اي حاجه. capture ولا bien sûr. نجاوبوكم على les prix تاعكم. شوفوا ال turquoise هذه شحال شابه. même ال rose شابه. شوفوا هاد ال vert. لا اله الا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. تسمى pour le moment ما عندكم، تسمى ماشي كيما الخطيفات، كانت كاينه كمية محدوده، تسمى راه كاين اليوم détail وبالجملة. bien sûr، كاين les modèles اللي راهم يجوزوا في ال live كامل راهم متوفرين جملة وتجزئه وتوصيل 58 ولايه. نشوفوا موديل اخر مع شهره. حي على بدا يطلع ال live البنات، يعطيكم الصحه. حي على الفلاح. دور لا كانت قلبت برك. حي على الفلاح. c'est bon، c'est bon عبد. عفوا البنات. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا البنات، كل الموديلات اللي عرضناهم اليوم راهم متوفرين جملة وتجزئه في كافة محلاتنا، توصيل 58 ولايه، وتخلصوا كي تلحقكم. ما تنساوش البنات تدعمونا بال partage. شنو؟ عاود. شوفوا البنات هذا الموديل شحال شباب بزاف. Voilà. هذا الموديل جاي presque كيما اللي لبسناه الاول، شوية متبدل عليه. هذا جاي خفيف. تاعه واه. Même الاول double cloche وهذا ماشي double cloche، يعني يتشابهوا شوية في les manches، voilà. Les manches. شوفوا les détails، c'est vrai. Même ال prix تاعو هذا راهو raisonnable. هذا الموديل البنات راهو يدير 620 الف. 620 شيرات. Voilà. Le prix تاع هذا ال modèle c'est 620. Bon، هذا سنكا فيه les couleurs بزاف، بقوة بقوة بقوه. شوفوا لي، نبداو مع هاد la couleur. شوفوا toujours les modèles كاع كيجي فيهم ال rose، يجي شباب بزاف. شوفي ال rose دائما pour les jeunes filles، شغل تشوفي حاجة تاع البنات. Voilà، حاجة كيما هكا. شوفوا les bleus. Bleu roi بزاف شابه. هذا الموديل راهم متوفرين فيه les couleurs بقوه. ذكركم غير le prix تاعه c'est 620. وردة الامل، ميرسي حبيبتي، يعطيك الصحه. البنات يا دعمونا، نسحق كامل les commentaires تاعكم في هذا ال live، نحتاج ال partage ديالكم. انا ندير ال possible باش نوفر لكم اروع الموديلات في كافة محلاتنا. انا موفر لكم خدمة توصيل وتخلصوا كي تلحقكم، voilà. يعني انا نديرو كل حاجة باش نرضيوكم. نعم ولا شي؟ لا لا حبيبتي، خلصوا كي تلحقهم، انا نبعثوا مع الشركات يعني، voilà. شيرات، 58 ولاية توصيل، وتخلصي عند كي تشوفي امانه تاعك ثم تخلصي صوالحك. كملنا les couleurs تاع هذا ال modèle، voilà. نشوفوا موديل اخر. حبوباتي، طلعنا ال live من فضلكم، بارطاجيونا هاد ال live في les groupes اللي فيهم بزاف النساء. وردة الامل، ميرسي حبيبتي على الدعم. اللي في هاد الموديل اللي فات راهو متوفر في les quatre boutiques تاعنا. دائما كيما نقول لكم، محل ولاية الجلفه، الجلفه الجديده، en face المسجد الرحمن، محل ولاية تلمسان، باب الجياد تحت la maison Condor، ومحل الجزائر العاصمه، بازار طيبه، الطابق الارضي، باش جراح، en face la poste la Montagne، عند l'arrêt métro التنس، وبطبيعة الحال محل ولاية وهران، بولفار معطى، عند البلاصيطه تاع الدرب. البيع بالجملة وبالتجزئة راهم متوفر في كافة محلاتنا، وتخلصوا كي تلحقكم، la livraison disponible 58 ولاية. نقراو شوية les commentaires. رحيق الامل، ربي يوفقكم، ميرسي حبيبتي واياك تعيشي. ام مهدي، وش من موديل اللي راكي عليه؟ هاني كل موديل راهو يفوت راني نقولوا ال prix تاعو تمتم، يعني وهي لبساتو المانكان نقولوا ال prix ديالو. عوده مع شهره وموديل اخر بزاف شباب. هذا فخامة. جاك شباب، يعطيك هذا الصحة. فخامة لو كان جات تحضر على روحها. شباب. هذا بزاف بزاف شباب هذا الموديل الشيرات. شوفوا les manches تاعها جايين هنايا larges، بزاف شباب. نينا حبيبتي، les modèles اللي انا نعرضهم كامل حوايج قيمه، حوايج عشاء، يعني كامل تقدري تستغليهم شحال من مناسبه. عندك شوفه، عندك عشاء، عندك مهيبه، عرضه. Même جايين زعما ماشي غير تلبسيهم غير في الدار ولا هاد، ما تقدر تعرسي بيهم. Voilà، حاجة تاع قيمة كما نقولوا حنا. يعمروا العين. وردة الامل، يبارك فيك حبيبتي. La rose de sable، مرحبا ليك وحشه. بداو يبانوا les fans تاعنا، بداو يبانوا متتبعينا الكرام. هذا الموديل يدير 650 الف، 680 الف عفوا. Voilà. باش نكونوا غير متفاهمين، 680. فيه les tailles من ال M حتى ل 2 XL، même 2 XL تاعو تجي وافيه هذا الموديل. واه، هذا بروحه جاي وافي. Voilà. يلبس. نروحو مع deuxième couleur تاعه. Même الحزامه تاعها جاية chargée شابه. قلت لي قبل هذا، فكروني في الموديل اللي قبل هذا شحال دار؟ 620. 620، voilà حبيبتي. ام ماحي، ام مهدي، ام مهدي، الموديل اللي فات قبل هذا دا 620 الف. البنات اللي عجبها اي موديل حتى ويكون فات تحكم capture وترسل لنا في الفايبر ولا في الماسنجر ولا في واتساب وراح نجاوبوها باذن الله. وين المحل في تلمسان؟ و est-ce que كاين les modèles نفسهم؟ لين حبيبتي، الين، الين حبيبتي، oui، نفس les modèles، نفس المحلات تابعين البعض، عندنا نفس الاسعار، يعني même السلعة راح تلقايها نفسها. مرحبا بك. محل ولاية تلمسان اهو في باب الجياد تحت la maison Condor. En face. En face، en face la maison Condor. روحي عند خونا امين ويتهلا فيك باذن الله. مرحبا بكم الشيرات، والله زعما الله يبارك من حسن المعامله، صوالحكم شابين مقيين، الله يبارك، ما شاء الله. يعطيك الصحه. La Rose de Sable لقات لكم les modèles très classe. تاعو من M حتى 2 XL، prix تاعو دار 680. هذا oui. شيرات كاين فيه les tailles من ال M حتى double XL. Voilà. يلبس من ال M حتى double XL، راه فيه les couleurs و les tailles. و les tailles، و le prix تاعه 680. Voilà، نروح مع d'autres modèles. Bien sûr. Les tailles اللي لابستها المانكا شحال تعيشي حبيبتي؟ المانكا اللي راهي معانا des fois تلبس ال M، des fois تلبس L، ça dépend على حساب الموديل، est-ce que يكون لباس ولا لا لا. Donc انت كي تحكمي لنا capture تاع الموديل نقولوا لك est-ce que لباس ولا لا لا. بائعة ابتسامة، ما شاء الله، روعة، حفظك حبيبتي. الاروع تواجدكم في صفحتنا. البنات خليوا لي les commentaires، بارطاجيو لنا maximum باش يطلع هاد ال live. ما شاء الله، ربي يبارك، يعطيكم الصحة، ميرسي حبيبتي. يبارك فيك وردة الأمل. نعاود نذكركم دائما بعناوين المحلات: ولاية تلمسان، باب الجياد، تحت en face la maison Condor، فرع ولاية الجزائر العاصمة، بازار طيبة، الطابق الأرضي، en face la poste La Montagne، عند l'arrêt métro تينيس. شكرا على الإجابة. منتوجاتكم ربي يبارك. يبارك فيك حبيبتي. قوية بالله، نعمة بالله، تعيشي الحبيبة. يعني انا نديرو maximum باش نرضيو زبائننا الكرام. نكمل نذكركم بعناوين المحلات: ولاية الجلفه، en face المسجد الرحمن، وفرع ولاية وهران، بولفار معطى، عند البلاسيطه تاع الدرب، en face l'école عبانه رمضان. البنات محلاتنا كامل يوفروا لكم خدمة توصيل 58 ولايه، وتخلصوا كي تلحقكم، يعني كي تلحقك la commande ديالك باش تخلصيها. Même لي ما جاتش، راني نقول لكم ونعاود، دائما نقدروا نديروا لها l'échange. الاناقه، حفظك الحبيبه. عودة مع شهرة ومع موديل آخر، هاد المرة robe caftan. يا يما كي شباب. هذا جاي genre sirène، هذا جاي sirène شيرات، شباب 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 بزاف، parce que كاين ماشي كاع يبغوا حاجة large، كاين اللي تبغي حاجة تكون sirène. شوفوا les détails. اللي فيه هذا قطيفة premier choix وطرز شعره بطبيعة الحال، حاشية مغربيه، و les tailles من ال M حتى ل 2 XL. تسمى كاع les modèles متوفرين عندكم، فيكم عندكم les petites tailles وعندكم Bien sûr حبيبتي، لازم. البنات هذا ال prix تاعو 690 الف. 690، c'est 690. La matière راكم تشوفوا البنات. Premier choix، الله يبارك، حاجة كي تكون premier choix كي تلبسيها تجي واقفه. تبان واقفه. ما تبان مكرشه ما والو. Voilà. تجي واقفه. حاجة حنا شوفوا هنايا ما كانش تكلاش ولا حاجة neuve. ما فيه les tailles، les couleurs. Bien sûr. قلنا les نشوفوا tailles les من couleurs. M حتى double XL. فيه 2 XL ولا XL؟ فيه les couleurs، فيه واحد 10 les couleurs. شرات هذا فيه واحد plusieurs couleurs، سما واحد 10 تاع les couleurs، ولا ما غاش نقدروا نوروهم كاع دروك، mais bon راه فيه les couleurs وفيه les tailles. نسيو نوريو maximum les couleurs اللي راهم disponibles. Même كي تسقسونا البنات على les tailles تاع كشما موديل ولا، نبعث لكم les couleurs في الماسنجر. Voilà، شوفوا لي. بارطاجيو لنا ال live البنات من فضلكم باش الناس كامل تشوف هذا ال live. عندنا ال vert تاعه، عاودو نذكروهم بغي ب les prix 690. راه فيه les couleurs وفيه les tailles من M حتى double XL. جاي sirène ماشي large. يعطيك الصحة، راهي premier choix déjà باينة. حاجة غير تكون portée تبان لك. شوفي كي تشوفي حاجة هكا تحقريها، بصح تلبسيها تبان. portée تبان. تبان، واه، اي حاجة تبان. خليكم مع d'autres modèles. البنات max de partage من فضلكم. اطلع 106. La Rose de Sable، الصفحة تستاهل ال partage والدعم حبيبتي، يعني مقامك الحبيبه، ربي يحفظكم، بكم نطلعوا باذن الله ومعاكم باذن الله رانا مكملين، ودائما مع la boutique ديالكم ديامونتينا دريس وهران. والذي يمتلك فروع عبر أربع ولايات. يا مامي شحال شباب. هذا الموديل عبالكم يهضر وحده. بزاف. هذا الموديل. شباب. بزاف شباب بزاف. انا بعد عجبني في روحي. جاك شباب، يعطيك الصحة. شباب بزاف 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 هذا الموديل، روعه. هذا فيه les tailles من ال M حتى ال XL، يجي sirène هذا. هذا sirène. ست راس في الحر. محلول منا. القصة تاعو جاية شابة. شاب des tailles بزاف. ديالو قطيفة premier choix، les tailles ديالو من ال M حتى ال XL، وال prix تاعو 750 الف. عباكي كاع ماشي prix تاعه. هذا تقدري même pas تقدري حتى ماشي كاع تلبسيه prix تاعه، والله العظيم. سواغي ولا زعما في صراحة ولا حاجه. لا، لا. شباب شباب ما شاء الله. بزاف اللي داو فيه شوفه، داو فيه عرضه، داو. الله يبارك. هذا يبارك في صحتك حبيبتي. فيه les tailles من ال M حتى ال XL. حتى ال XL. Voilà. ماشي double XL. Non، هذا يحبس في ال XL، ديروا la taille. شوفوا هاد la couleur تاعها حلوه. يبارك فيك عمري، مرحبا. عاودو نذكرهم غير ب le prix تاعه. ال prix تاعو هذا 750. 750. لبس من ال M حتى ال X. XL، XL شيرات، ماشي double XL. دائما البنات البيع بالجملة وبالتجزئه، و la livraison راهي disponible 58 ولايه. عندكم les modèles هبال، يعيشك حبيبتي. كي يكون منو لا قولينا كيفاش راهو ال live البنات، كيفاش راهي تبان لكم الصوره، كيفاش راهو الصوت، اعطونا رايكم في les commentaires. هذا الموديل راهو متوفر فيه البيع بالجملة وبالتجزئه، و la livraison متوفرة ل 58 ولايه، وتخلصوا كي تلحقكم. مع d'autres modèles. Bien sûr، اللي عجبها هذا الموديل ما عليها غير تحكم لنا capture، تراسلنا في ماسنجر الصفحة ولا في الواتساب ولا في الفايبر، وتخلي la commande ديالها وراح نبعثوا لها باذن الله. هذا الموديل راهو disponible في les quatre boutiques تاعنا: وهران بولفار معطى عند البلاصيطه تاع الدرب en face l'école عبانه رمضان. البنات راني كل دقيقة ولا بالاحرى بين موديل وموديل راني نعاود نذكركم بعناوين المحلات. الناس اللي راهم مقدمه معنا في la page راهم يعرفوا كل عناويننا ويعرفوا كيفاش نخدموا. الحمد لله لك يا ربي. وردة الامل، واضح ما شاء الله، يعيشك حبيبتي. ايا البنات البنات البنات، انا من قسنطينه، خدمة ما شاء الله، ربي يعاونكم حبيبتي. مرحبا بك وبناس الشرق. انا جديدة معكم، مرحبا بك حبيبتي. يعزوا علينا les clients تاعنا، متتبعينا القدم وجدد، مرحبا بكم. ودائما نقولها لكم، بكم نطلعوا. متتبعينا الجدد، نعاود نفكركم بالعناوين، نكمل لكم عناوين المحلات. شوفوا قبل هذا الموديل. هذا. مصغير، différents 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 كاع les couleurs ولا les modèles كاع اللي وريناهم لكم. شوفوا هذا genre robe فوقها فيها cape. كي la cape. Voilà. وهادي ما تلبسوهاش وحدها، جاية لاصقه معاها باش يكون على بالكم شيرات. هاد ال robe la cape تاعها لاصقه معاها. هذا فكرة جديدة خلاص على les modèles على les الاولين. موديل وهذا متبدل كاع عليهم، على بالي، بس نخليه تالي باش يشوفوا. قطيفة premier choix هذا، les tailles من ال M حتى ل 2 XL، وال prix تاعو 690 الف. 690، 690. نوريكم les modèles تاعه و les couleurs. Voilà، مع deuxième couleur. فيه les tailles هذا من ال M ل XL. 2 XL ولا XL؟ XL، من ال M حتى ال XL البنات. هذا mais يجي لباس هذا. وافي وافي، حاجة كي تكون وافيه تلبس. شوفوا الموطارد شحال شابه. 690. تاعه. هكذا نحبكم تزهونا ب les commentaires. ام ساره من سوق هراس جديدة معكم، مرحبا بك ام ساره وبناس سوق هراس، بناس الشرق الجزائري، مرحبا بكم ومرحبا بمتتبعينا الكرام من 58 ولايه. اريج ما شاء الله، يبارك فيك حبيبتي. اللي فيه نعاود نذكركم، هذا السعر اللي كانت لابسته شهره دار 690 الف، les tailles من ال M حتى ال XL، قطيفة premier choix و perlage في الحر. نعاود نذكركم بعناوين المحلات: وهران بولفار معطى عند البلاسيطه تاع الدرب en face l'école عبان رمضان، الجزائر العاصمة بازار طيبة الطابق الأرضي en face la poste la Montagne عند l'arrêt métro تينيس، فرع ولاية تلمسان باب الجياد en face la maison Condor هكذا. Voilà، والجلفة الجديدة en face المسجد الرحمن. كما تلمسان كان حانوت صغير، انا بدلناه درنا حانوت كبير اكثر من هذا. Bien sûr البنات، محل ولاية تلمسان كان الحانوت شوية صغير، mais دوكا الحمد لله لك يا ربي، يعني وسعنا الحانوت، درنا لكم دخله جديده، درنا لكم حطه جديدة في ولاية تلمسان، والعاقبة لكل محلاتنا. نستناو منا جديد البنات، راح نديروا لكم مفاجآت بزاف، راح نوفروا لكم عفوا سلعه قوه. عليكم غير تدعمونا البنات، وحنا علينا السلعة النقية باذن الله. الله يبارك ما شاء الله، حفظك حسين مقدم، ميرسي خويا، يعطيك الصحة. يا يما، كل ما نقول يا يما على هذا الموديل تخرج بموديل واحد اخر. شريت هذا موديل تاني classe. هذا دار حالة، هذا في كافة محلاتنا، beaucoup demandé هذا. اريج. بزاف. اريج من فضلكم وين جاي محل بازار طيبة؟ بازار طيبة حبيبتي في بيت جراح en face la poste la Montagne، بيت جراح en face la poste la Montagne. الا رحتي في المترو تحطي في l'arrêt métro تينيس. نشوفوا هاد الموديل البنات، قطيفة في الحر، ستراس في الحر دايما يجي بال gilet. هذا ال gilet تاني كلاصق فيه. Bien sûr. شريت هذا ال gilet تاني كلاصقه فيه، ماشي طير ولا. Les tailles من ال M حتى ال XL. Normalement XL. XL هذا. هذا فيه les tailles من ال M حتى ال XL، le prix تاعه دار 700. 780. 780. هاد الموديل دار ضجة. هذا راه معمر حجره حراس راس كلش. البنات، هذا الموديل دار ضجة في كافة محلاتنا، حنا في كل فروع دار Trop demandé. اه demandé بزاف، مشينا قوة. شوفوا ال marron تاعها خليك شباب. قطيفة كي كل تكون وحدة واش يخرج عليها les couleurs، سبحان الله، كي تلبسي يبانو. قطيفة حرة، كي تكون حرة يخرجوا تجي بالك. واقفة. Même كي تكون حرة ما ديري عليها ما حاجة تيخ غير تلعب تبان، دور. تبان. ما تيخ تلعب دور، ما تبان. يكذب عليك حتى واحد. جاي في باش جراح مقابل la poste la Montagne. مرحبا بك. شكون اللي جاب؟ اي امين امين. هم عندهم les modèles شيرات بقوة بقوة بقوه، كاع شابين. Même كي تشوفوها هكا حاجة des fois تحقروها، بصح كي تجي المحل وتشوفيها قدامك ثاني تلقاها كاع حاجة واحدة اخرى، surtout كي تقيسيها نتيا. شوفي، راهم يجونا المحل على موديل ومن بعد يدبوا تلقاي واحد موديلات في موديل واحدة اخرين. واحد آخر. Voilà، دائما تصرا هادي. Normal. مرحبا بكم البنات في كافة محلاتنا، باذن الله راح تلقاو حسن المعاملة وحسن الاستقبال. مع dernier modèle. البنات les commentaires وال partage ما تنساونيش. ما شاء الله عليكم حبيبتي، ربي يحفظك. مانكا ربي يبارك حفظك حبيبتي. شهرة قالوا لك الله يبارك. البنات يعطيكم الصحة، الناس اللي راهي تتبع فينا، الناس اللي راهي تدعم فينا، ربي يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم ما تمناو. ال live راهو طالع بها الحمد لله، وما زلنا مكملين معاكم ودايما بجديد، ودايما راح نكونوا عند حسن ظنكم باذن الله. نستناو غير الاذان يفوت البنات ونكملوا معاكم. لا لا ال qualité راهي تبان. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. البنات نشوفوا موديل اخر يجي double cloche مع شهره. هذا موديل بزاف شباب، évasé شباب بزاف بزاف. كاين اللي عندها problème تانيك ما تبغيش تلبس حاجة serrée ولا حاجة مضيقه عليها، الناس عندها اذواق. هذه تلقي راحتك فيه تاني. هذا اللي فيه يجي mélange بين القطيفه وال satin. Voilà satin diamant تحت، ساتا شابه و même قطيف الساتان تاعها تبريي وواقفه تاني. هاد الشيء ماناش مجوزين عليه الحديد وراكي تشوفيه. واه هذا فيه les tailles من ال M حتى حتى ال XL، mais ال XL تاعو تجي لباسه، يعني اللي تلبس 2 XL تلبس 46 48 46 46. XL تاعها تلبس taille 46. ال prix تاعو هذا البنات دار 780,000. 780. ما شاء الله. شوفوا البنات تناسق في الالوان بين القطيفه وال satin. Voilà ماشي les couleurs هاربين بزاف. Voilà غير تما تناسق طابعين بعدها. شوفوا الموف تاعه. البنات partage، دائما نعاود نجي نذكركم بارطاجيو لنا ال live من فضلكم باش الناس كامل تشوف هذا ال live ويشوفوا les modèles اللي راهم disponibles في la boutique تاعنا ويدوا نظره. اما الناس اللي تقدر تجينا المحل مرحبا بها، رانا في بولفار معطى عند البلاصيطه تاع الدرب en face l'école عبان رمضان. نعاود نذكركم بمقاسات هذا الموديل. هذا الموديل فيه les tailles من ال M حتى ال XL 46. Voilà ال prix تاعو 780,000 و la livraison راهي disponible 58 ولاية، البيع بالجملة وبالتجزئه. قالوا لك الله يبارك شهرة. يبارك فيك، ربي يخليكم. يعيشك عمري. Toujours الناس الملاح يتلاقوا مع الناس الملاح. الحمد لله لك يا الحمد ربي. لله يا رب. شوفي، اللي يمشي صحيح ويمشي مع ربي ما بالنية، يخافش. surtout النية. Voilà، والمعاملة تاع مع الناس، الحمد لله لك يا الحمد لله ربي. يا رب. انا في سنين مع هاد المتابعين، الحمد لله لك يا ربي، متتبعينا و les clients تاعنا راهم من 58 ولايه. هذه قالت لكم راني جاية نجهز. مرحبا بك حبيبتي. مرحبا بك، مرحبا بك. وبزيان السعد ان شاء الله والعاقبة لكل وليه. خلاص، وهذا هما les modèles البنات. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يخليكم متتبعينا الكرام، الناس اللي دعمتنا من 58 ولايه، ربي يعطيكم ما تمنوا ان شاء الله. بارطاجيو لنا هذا ال live وشكرا لوفائكم، ونتلاقاو في live اخر. اليك الكلمة شارة. ان شاء الله يا ربي ما كناش طولنا عليكم، وان شاء الله يا ربي عجز يكون حلو. عجبكم كاع les modèles، ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. تهلاو البنات، بسلامه. نستناونا في live جاي ان شاء الله. باذن الله.